كنت داخل الصحافه بمنطق ان انا اغير العالم. الناس بتقول انك صحفي كويس، انت بتكتب كويس، طب ما تعمل جورنال. انا كنت عايز 1.5 مليون ساعتها عشان اعمل جورنال اسبوعي. ساعتها ما كانتش فكره ان هي نزهه، كانت فكره ان الناس راح هتموت. يعني كان في دعايه جامده جدا، العراق هيكسر الدنيا. كشخص مش هتلاقي عندي العادات خالص الماليه اللي انت حابب تشوفها في البني ادمين. يعني انا السؤال ده بيفقعني. مفيش جرايد مطبوعه دلوقتي جوه مصر بتكسب. ضيفي النهارده هو أسطورة في عالم الميديا والصحافة. ضيفي النهارده هو يعني ايكون او ايقونة من ايقونات الصحافة والكلام عن البورصة والكلام عن الفلوس. ضيفي النهارده عادة بيبقى قاعد مكاني، مش قاعد مكان ما هو قاعد. ضيفي النهارده هو دايما بيعمل برنامج CEO ليفل، وهو مؤسس ورئيس تحرير جريدة المال. فبرحب بحازم بيه شريف وبالأسطورة معانا النهاردة، وبشكره ان هو معانا. وانا محمد نجاتي، وده برنامج المال الحلال، برنامج بيبسط الامور المالية وبيتكلم عن الفلوس وعلى علاقتها بالحياة وعلاقتها بالآراء، وازاي الفلوس والمال جزء كبير جدا من حياتنا. بنخش في تفاصيل مع الضيف وفي تحاليل مع الضيف، وبنحلل يعني زي ما بنقول كده 360 او 360 على موضوعات. حازم بيه، ازاي حضرتك؟ اولا اشكرك نجاتي، على اسمح لي اقول لك نجاتي طبعا براحتك يا بيه. باعتباره اسم الشهرة بتاعك. واشكرك طبعا على المبالغة العظيمة اللي انت بلغتها في الاول دي، وارجو ان انا اكون قد خمسها على الاقل في الحوار اللي يحصل. يعني ازاي حضرتك الاول؟ انا تمام. مودك حلو؟ لطيف. دنيتك تمام؟ انت بالذات قبل الحلقة كان الجو لطيف بصراحة. طيب قبل ما نبتدي الكلام والحاجات والتفاصيل اللي هنخش فيها، يعني ايه المال بالنسبة لمؤسس جريدة المال؟ ما معنى المال؟ الحقيقه المشكله دي اسم الجنون عامل لي مشكله، لان كل حد يحب يستظرف معايا، مش انت يعني عموما يكلمني. لا وانا بستظرف. لا مش لا يعني دايما يكلمني عايز يعمل كونتاكت معايا، يقول لي اخبار المال ايه يا حازم بيه ومش عارف ايه وبتاع. الحقيقه هو مجرد اسم يعني ما المال عموما لو انت عايز تسال بالنسبه لي ايه، يعني انا بفرق بين حاجتين، ما بين حياتي المهنيه وحياتي الخارج ما هو مؤسسي. يعني انا شخصين مختلفين فيما يتعلق بالموضوع ده. عموما انا كشخص بشوف المال هو مجرد وسيله، وسيله انك تقدر تفي بالتزاماتك، سواء كانت المعيشيه او حتى الصحيه في مراحل مختلفه. يعني فده او التعليميه بالنسبه للاولاد وخلافه. فبالنسبه لي المال وسيله مهمه في هذا الاطار، وليس هدف في حد ذاته. أنا في حياتي الاجتماعية متساهل جدا في الأمور المالية، على عكس الناس ما تعتقد. يعني على عكس اسم الجورنال، وعلى عكس اللي بعمله في الجورنال. يعني أنا الجورنال لو حد هيصلح حاجة أو هيعمل شغلانة ببقى حنتوف جدا، وبنجيب أكتر من عرض وأكتر من قصة وأكتر من حدوتة لغاية لما نوصل أحسن عرض موجود بالنسبة للجورنال. بره الجورنال أنا لا، ممكن أي حد يجي الجيت يعمل أي حاجة، ياخد اللي هو عايزه ويروح ويمشي. يعني فأنا شخصيا في القصة دي. كنت بتفرج على لقاء لجيف بيزوس مؤسس امازون، فكان بيتكلم على الفروجاليتي، او يعني اللي هي بلغتنا المصريه، سوري في اللفظ، النتانه. فقال لك ان الفروجاليتي دي او النتانه في الشغل هي سر من اسرار الانفجارات الفظيعه اللي بتتعمل ماليا يعني. طيب فانا معاك جدا. احنا مدرسه النتانه في الشغل. طيب بتفكر في الفلوس كم مره في اليوم؟ لما بفكر في التكاليف عموما مش مرات كتيره، لانك طول الوقت مشغول في الحاجات ليها علاقه بالمحتوى، ليها علاقه بالاداره، ليها علاقه. انما في ساعه لما يطل عليك السؤال هنجيب الفلوس منين، او هل الفلوس تكفي ان احنا نعمل الحاجه الفلانيه ولا ناجلها شويه، بينط السؤال، سواء كان ده ليه علاقه بالشغل او ليه علاقه بالبيت، انك حاجه ليها علاقه فمش كتير. بغض النظر ان الجورناليزم المالي يعني. بس قصدي ما بتقلقش انك، سوري في اللفظ، ما بتقلقش انك تفلس تبقى معكش فلوس؟ طول الوقت عندي القلق ده. اوكي. هو ده اللي بيخليك تتحرك يعني، بالذات في ال 10 12 سنه اللي فاتوا. يعني قبل كده ما كانت الدنيا مرحرحه شويه. شويه لا كان حتى في العادات الشخصيه كانت مرحرحه.
انما دلوقتي الوضع مش كده. فالهاجس ده موجود، هو الدافع في الفتره اللي فاتت للامانه، يعني ان الناس تتحرك في مجالات كتير. اول شغلانه اشتغلتها كانت ايه؟ جيتاريست في فرقه. جيتاريست. جيتار يعني. يعني انا دي اول شغلانه. انا كنت دخلت كليه هندسه بحكم المجموع يعني، مش اكتر يعني. فكنت بحب الرياضه، بحب الفلسفه، بحب القرايه عموما. واعتقدت ان حب للرياضه ده يخليني بحب الهندسه وكده. ولكن طب اكتشفت في الجامعه ان الموضوع مختلف، ان اقرب شويه الطابع الادبي لاهتماماتي. وكنت بحب المزيكا وبلعب مزيكا. فعملنا فرقه اغلبها كان مهندسين. والفرقه ديت ابتدينا نعمل بروفات، ومجموعه بتعمل بروفات ومحدش بيسمعهم، لانه في النهايه احنا مش مالناش في الكار يعني. يعني ما نعرفش متعهدين، ما لسه تعرف تسوق يعني. يعني بالظبط كده باللغه بتاعه البيزنس يعني. لغايه لما جالنا اوردر في فرح كويس، ورحنا جامعات المهندسين اللي هم بيلعبوا منير وبيلعبوا اغاني غربي وخلافه تعمل الفرح ده. وكان اول اجره انا فاكرها كويس، احنا اجرنا عده، الاوردر كان ب 120 جنيه، واحنا كنا 5. اجرنا ساوند وعده ب 70 جنيه، وفضل 50 جنيه كل واحد 10 جنيه في سنه كام؟ بتكلم في 86. انا اتولدت في 86 تخيل. انا مواليد 86. وانت بتتولد بقى بالظبط. انا كنت بطلع اول 10 جنيه حسيت بايه ال 10 جنيه دي؟ ولا اي حاجه. صرفتها عادي؟ لا، ما كنت مبسوط طبعا. انا على عكس الناس اللي هتجيبهم او جبتهم او اللي لسه بشوفهم على السوشيال ميديا، يعني بيتكلموا على بداياتهم اللي هم ليهم علاقه برياده الاعمال. دايما يقول لك انا كنت جبت كنافه وبعتها ومش عارف ايه، ورحت جبت عربيه وبعتها وطورتها، وكنت طول عمري عندي عقليه تجاريه. حقيقه لا، انا كنت طفل ومراهق مالوش دعوه بالقصه دي. كنت بحاول اعظم مصروفي اللي كنت باخده من ابويا وامي، يعني وانا طبقه وسط عاديه وما كانش كتير، عشان اصرفه على نزواتي وشهواتي، وان انا اروح اعمل حفلات، اروح في حفلات احضرها، اروح مطاعم، اروح سينمات، اجيب كتب اقرا وخلاف. انا ما تحولتش الا في الثلاثينات من عمري يعني، مضطرا يعني. انا دي اللي هروح ليها يعني. عازف الجيتار تحول ازاي لرئيس جريدة الميل يعني لان انا لما دخلت كليه هندسه مدني، ده كان القسم، خدت قرار ان انا مش هكمل في الكليه مبكرا يعني. ولاني ما كنت ان انا مش هكمل في الهندسه، انما هكمل في الكليه، وان انا اخد الفتره المتبقيه في الكليه دي عشان اعرف بالظبط انا هطلع اشتغل ايه. فاتجهت كنت لعبت مزيكا، وفي نفس الوقت كنت بقرا كتير. عندنا مجموعه ثقافيه موجوده في الكليه، طلع منها ناس كتيره، منهم آلاء خليل المخرجه المهمه يعني، كانت زميلتنا اصغر منها سنه بس كانت معانا في الشله، وناس اخرين. فابتديت اشتغل على حاجتين، تلعب مزيكا وتكبر فيها، ودي كانت حاجه لطيفه لانها حاجه ممتعه، انت بتلعب حاجه وبتكسب فيها فلوس بتحبها، فده شيء لطيف. والمتعه الثانيه كانت في حضور بقى الندوات اللي كانت موجوده في مصر ساعتها. كان في جمعيه المراه العربيه بتاعت الدكتوره نوال السعداوي الله يرحمها، وكان بيحضر فيها، كان مولع الدنيا ساعتها الدكتور فرج فؤاد الله يرحمه برضه، وكان في الحرافيش بتاعت نجيب محفوظ. فكانت عشت الحياه الثقافيه والسياسيه في الفتره دي. فده كان تكويني، واهتميت بالكتابه واهتميت بالمزيكا. لما اتخرجت من الجامعه خدت قرار، قعدت اعمل كذا الشغلانه كذا مره. يعني كنت بلعب مزيكا، وكنت بكتب مقالات راي في احد الصحف، وفي نفس الوقت كنت اشتغلت مهندس تخطيط ومتابعه في احد الشركات الموجوده لغايه دلوقتي، شركه قطاع عام لمده 8 شهور. وخدت قرار ان انا هركز في حاجه واحده. لما كنت مره يوم من الايام كنت عندي اوردر ماسك جيتار، ونمت وانا واقف بالجيتار، لان انا كنت مطبق بقى. كنت كل حاجه يعني. كنت بعمل 3 شغلانات، كل واحده منها محتاجه اعداد ومحتاجه مجهود. وانا لقيت حد بيرميني بالستيك بتاع الدرامز من ورا يصحيني، لان انا قمت وانا ماسك جيتار وانا واقف يعني. فخدت قرار ان انا هركز في شغلانه واحده، وكانت الشغلانه دي مش اكتر شغلانه بتجيب لي فلوس، انما الشغلانه اللي كنت شايف ان انا هبقى فيها رقم واحد حتى لو ما بقتش رقم واحد، اللي هي الصحافه، الكتابه. ليه كنت شايف انك هتبقى رقم واحد؟ لان كان عندي حاجه عايز اقولها يعني. اللي هي بقى لا، كان زي ما قلت لك الفتره دي كان إن في مناخ سخن في مصر، كان في الحركات الاسلاميه، فانت عايز تعمل حاجه مختلفه. عايز اشتبك مع الواقع ده، عايز اشتبك مع الواقع اللي فيه مد اسلامي
بيخش في السياسه، بيخش في الاقتصاد، بيخش كل حاجه، وانا كنت ضد ده. انا كنت جزء منه الاول، ثم تحولت ضده فيما بعد في الجامعه، يعني لما ابتديت افهم اكتر ويبقى عندي وعي اكبر. فده كنت عايز عارف اللي هو فكره ان ساعتها يعني، وطبعا ده كان نوع من انواع السذاجه، كنت داخل الصحافه بمنطق ان انا اغير العالم يعني. وراحت معاك بقى للمال بعد كده، يعني راحت للحته الاقتصاديه يعني. بالظبط، يعني عشان ما اطولش، وانا اشتغلت باحث في شؤون الحركات الاسلاميه في احد مراكز الدراسات. المركز ده كان يتبع احد الصحف الاقتصاديه. المركز قفل فحولونا لاقسام مختلفه، انا اتحولت لقسم المال. بالصدفه البحت يعني ما كنتش مختار يعني. لا اتحولونا يعني، وزعونا عارف زي توزيع ما كده. ايوه روح انت قسم الخارجي، روح انت قسم كذا. فانت المال. انا المال قعدت 6 اشهر ما بشتغلش وما كنتش مبسوط خالص. وفي الاخر اقنعت نفسي، بما ان انت كنت بتشتغل في السياسه بين قوسين، يعني في السياسه بتشوف اطراف بيتخانقوا على تورته، انت في المال ده هتشوف في التورته نفسها ايه طبيعه مكوناتها. هنا ابتديت اشتغل في تغطيه سوق المال تحديدا. طيب انا عندي سؤال. انا راجل صنايعي في سوق الناحيه الثانيه من حضرتك شويه، وبنجي لنا يعني بنيجي نعمل PR، بيجي لنا لينكس للناس اللي بتنشر يعني. والله ما تحيز، والله ما اي حاجه يعني، انا مش محتاج اتملق يعني بصراحه، بس اللينك بتاع المال دايما اهم لينك عندنا. فانت ربنا ادالك نعمه ان انت بقى عندك كريديبيليتي او مصداقيه عاليه قوي قوي قوي، والناس لما بتشوف يعني لو في خبر ان نجاتي عمل استحواذ على جريده اخرى، او نجاتي عمل استحواذ على جريده المال، على جريده المال له ثقل. فاحكي لنا يومك في المال، ازاي المال ادارتها ماشيه انها تبقى قويه قوي كده؟ لا، هو السمعه دي ملهاش علاقه قوي بيومي دلوقتي في المال. اوكي. ليها علاقه كيف بنيت المال يعني، دي قصه طويله يعني. لكن لو عايز انا حابب اسمعها بس في عجاله كده، وللاداره بقى يعني، خدنا من الرحله للاداره. طيب باختصار، انا اشتغلت قلت لك في سوق المال. كان عندي خبره، انا كان عندي ساعات لما بتشتغل محرر في بغطي سوق المال كان عندي 28 سنه، بس كنت محمل بكم خبرات، سواء كانت من المزيكا، لما المزيكا اصلها زي الصحافه كانت بتلففك الطبقات كلها وتلففك المناطق كلها، يعني بتشتغل بره مصر وجوه مصر. بره مصر يعني السواحل، جوه مصر يعني في الفنادق، وبشتغل في طبقات مع الاول بتطلع مع طبقات شعبيه تعدي لغايه لما توصل طبقات عاليه يعني، فبتديك خبرات. قعدت في الجيش، دخلت الجيش، كان اتجندت كعسكري، وكان الجيش لطيف في الاول. بعدين ابتدت حرب الخليج الاولى فقلب جيش. لا انا ما حاربتش، بس في النهايه كانت في معرضين كل وقت اكشن بياخدوا ناس يودوهم، وكان طبعا ساعتها ما كانتش فكره ان هي نزهه، كانت فكره ان الناس راح هتموت يعني. كان في دعايه جامده جدا، العراق هيكسر الدنيا وخلافه يعني. فاتقلب شويه، كان في خبرات كبيره. فلما بقول لك ان انا ما وصلت ل 28 سنه وابتديت اشتغل بصفه منتظمه كصحفي سوق مال، في خلال 5 سنين بقيت مدير تحرير. ليه؟ عندك منهج، عندك خبرات، قدرت بتشتغل كتير جدا، لانك سايب حاجات كتيره ومضحي بحاجات كتيره عشان الشغلانه دي، فقدرت تطلع بسرعه مهوله. لا سرعه، ما فيش بديل ان انت هتبقى، لازم تبقى حاجه كويسه هنا يعني. حصل ده بعد فتره، بقيت مدير تحرير. اتخانقنا مع الاداره بتاعه الجورنال، كان العالم اليوم، ومش عايز احكي قصه طويله في اطراف كتير. وقتها العالم اليوم كان براند صح؟ ما كانش فيه غيره وقتها. ده امتى تقريبا؟ 2000. اوكي. سنة 2000 حصلت المعركة يعني أنا فاكر في كوكب كده في الميم صح؟ اللي هو اللوجو بتاعه فيه عالم كده. ولسه كنت صغير قوي أنا بس. anyway، ف 2000 سبت الجورنال كويس، وكنت كل اللي أعرفه عن نفسي إن أنا الناس بتقول إنك صحفي كويس، بتكتب كويس، طب ما تعمل جورنال. فابتديت قلت خلاص، ما انا مش عامله كمشروع. القصه ان انا راجل بيقولوا عليا كويس، فانا في النهايه اعمل حاجه اكتب فيها. الموضوع كان كده، ما فيش اي فكره مشروع في القصه يعني. فرحت ابتديت، حتى اول حد قابلته كان الدكتور الله يرحمه محمد تيمور، كان رئيس مجلس اداره شركه اي في جي الماس. فانا اعرف كنت اسطوره يعني. طب فانا ساعتها كنت مهم صحفي في سوق المال، كنت رقم 1 في مصر تقريبا يعني، لان انا كنت كل البنوك السمارت طلعت وانا موجود، وعلاقتي بيهم علاقات جيده وخلاف، فانا عارف ازاي الناس بتلم فلوس.
فرحت بسرعه كده للدكتور تيمور، قلت له انا بعمل كذا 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 جرنان اسبوعي ومحتاج كذا فلوس راس مال كذا، وانا عامل تركيبه ان انا هلم فلوس من المساهمين بحد اقصى عشان ما حدش يبقى عنده ماجوريتي، 10% المؤسسات 5% الافراد، وعملت ستراكشر كده لطيف. ورحت له بورقه، انا فاكر الورقه دي لغايه ورقه كده A4 ومكتوب وجدول كده ROI وROE ريتيرن اون انفستمنت. ريتيرن اون انفستمنت وROE وهكذا. فالدكتور تيمور بص على الورقه الله يرحمه يعني، قال لي يا ابني اللي انت جايبه ده وبتاع، بص انا عارف انك راجل كويس وصحفي كويس ومتاكد رايح لحسن شحاته تنطط الكوره يعني. فمتاكد انك هتعمل جران كويس. فانا هحط معاك، انا كنت عايز 1.5 مليون ساعتها عشان اعمل جران اسبوعي. هحط معاك 100,000 جنيه وامشي في السوق قول ان ايه في جي هرمس حطوا معايا 100,000 1.5 مليون جنيه. وقتها ما كانش فيها جو الدولار والكلام. 100,000 جنيه ساعتها كان رقم يعني، لو خلي بالك كان راس مال الجرايد اليوميه بتطلع 1,000,000 جنيه ساعتها. انا كنت عامل جرنان اسبوعي 1.5 مليون. ده سنه كام؟ سنه 2001. اوكي، بعد العالم اليوم. بعد العالم اليوم طبعا ما ينفعش ان كنت رايح للرود شو وانا جوه على قوه أيوة. الجرنان يعني. وابتديت فعلا اطول رود شو في التاريخ. ليه؟ لان قعدت سنتين في القصه دي. تصرف منين؟ ما انا بعمل بقى شغلانات ليها علاقه بالري اديتنج لحاجات. اشتغلت ساعتها شغلانه سميتها انا مصدر محترف، يعني اشوف القنوات العربيه اللي بتحتاج مصادر وبيطلعوا كلام في تديهم كونتنت يعني. فاطلع احضر تديهم حاجه وهكذا. ففي النهايه قدرت خلال سنتين اولا عملت برزنتيشن عادل بقى خلاص، حسبته كويس، حسبت الIRR، جبت اناليست اشتغل معايا في القصه وخلافه. وقدرت ان انا بعد سنتين ان انا في الشركه اتاسست في 2002 18/8/2002 وخرج المال كجرنان اسبوعي في 2003. طبعا المساهمين في الشركه دي كان عددهم كبير، وكنت تسمع كم اسماء ممكن نقولهم ولا فيها. ما كنت انت تسمع عن شركه فيها AFG، فيها طارق نور، فيها رجاء عطيه الله يرحمه، فيها سميح وناصف، فيها هشام توفيق وهاني توفيق، فيها هاني شكري، فيها اسماء كتيره جدا يعني السوق كله يعني. السوق كله. ومبلغ صغير جدا لدرجه ان الناس كانت فاكره انا ساعتها ما لميتش كل الفلوس، لميت 750,000 بس خدت من ناس مهمه سموها سمارت ماني يعني 750,000 وكملتهم بعد كده 1.5 مليون اللي انا عايزهم يعني. بس هي الفكره ان كان عندك الميزه بتاعت ان انت لامم فلوس من عدد كبير من الناس، في نفس الوقت ما حدش عنده كنترول، انت اللي بتدير الفلوس محطوطه عليك. وبالتالي انا اعتقد ان انا كنت اول حد يعمل القصه دي في السوق، بانه دي بدايه التاسيس. انك في النهايه الناس عاده كان يعني دايما لما كنت اجيب صحفيين يشتغلوا معايا يقول لك هو مين الممول، فما تقعد تحكي له، واسماء كبيره موجوده في السوق دلوقتي صحفيين يعني مش عايز اقول اسماء يعني، تقعد تحكي له انك عملت رود شو وجبت الفلوس ازاي والناس حطت فلوس ازاي، ولازم بعد ما تخلص القصه دي كلها يقول لك ايوه يعني مين ممول برضه، هو عايز ممول يعني، هو مش فاهم الا فكره فكه جايه منين بالظبط يعني. فخلاص بقى يعني فاهم. ففي النهايه بقى عندك ده، وابتديت تعمل فصلت الاعلان على التحرير. دي كانت اول نقطه، لان دي زي الملكيه عن الاداره كده صح يعني. بس دي نقطه مهمه جدا، لان الصحافه في مصر لما ابتدت تعمل صحافه اقتصاديه ما فصلتش. يعني الجرائد الحكومه كانت دايما عندك بتحول محررين الاقتصاد لبياعين اعلانات، بياعين اعلانات. ولدرجه انا فاكر كويس قوي ان كانوا بيسالوني بعض الصحفيين اللي عندهم صفحات متخصصه في الجرائد القوميه، هو انت ازاي بتكتب اللي بتكتبه ده ما بتنزلش بيانات صحفيه وبينزلوا عندك اعلانات؟ يعني هم رابطين ان حد انت فصلت دول. فانا فصلتهم، وده تعبنا في الاول بس عمل المصداقيه اللي انت بتقول عليها. ده رقم واحد. رقم اتنين واللي يهمني في قصه الرحله اللي كنت بقول لك عليها، فكره ازاي تحولت الى رائد اعمال. زي ما قلت لك انا ابتديت الجورنان بفكره ان انا بعمل وعاء عشان اكتب فيه. وانا بعمل رود شو قابلت حد في ناس ما دخلش معايا شخص، وشخص موجود في مركز مهم دلوقتي في مصر مش هقول اسمه يعني، وكان شغال في احد البنوك. كان فوانا بعمل البرزنتيشن قال لي بص حازم انا احنا اصحابي يعني، فقال لي انا انت صحفي كويس احنا كلنا عارفين ده، بس ما اختبرناكش انك تعمل جورنال كويس ولا انك تبقى رجل اعمال كويس، حاجه تانية خالص. فاول ما قال لي رجل اعمال قلت له بعنف شديد جدا انا مش راجل اعمال، كانك ديفنسيف بالظبط. واكتشفت
بعد ما روحت اولا مش مفروض اعمل ده، لان انا وانس نزلت الم فلوس خلاص انا مش مستوعب ده. وبالتالي وانا مش بضحك عليه، وانا مقتنع فعلا ان انا هلم الفلوس دي هجيب لهم عائد. انت شايف وبالتالي نفسك حرفي. فالفكره دي بتاعت كان خدت وقت عقبال ما استوعبتها، انك بتتحول الى شخص رجل اعمال بيهمه تعظيم القيمه المساهمين بتوع الشركه، وخدت وقت عشان تتحول لبزنس موديل على الارض. يعني انا ابتديت الجورنان بطلع محتوى كل مصر بتتكلم عن المحتوى ده، بس في النهايه مفيش اعلانات. فاهم قصدي؟ يعني كان الناس تقابلك تقول لك هو انت اللي بتعمل الجورنان في الشقه الفلانيه مش عارف ايه وبتاع، ومطلع عين منافسين، واقول له بس ما فيش اعلانات. قعدت 6 شهور لغايه ما مفيش دخلني اول كاشين، اعلان. مفيش فلوس داخله. بالظبط كده. فابتديت بقى تدريجيا اتعلم حاجات كتير. يعني طبعا انا من اول ما انا بعمل الموديل بتاع الجورنان كنت قعدت انا كنت راجل بكتب بس، ابتديت اقعد مع ناس بتوع انتاج، ناس بتوع طباعه، ناس بتوع توزيع، ناس بتوع ماركتنج، ناس بتوع سيلز وخلافه، عشان اعمل البرزنتيشن او البيزنس بلان بتاعت الجورنال على الورق. انما في التطبيق نفسه خد مني وقت كتير قبل ما اكتسب مهارات إدارة الجريدة نفسها اللي تحولت لمصنع محتوى فيما بعد. يعني حازم بيه، سؤالين كليشيه شويه بس مطلوبين. يعني ايه اكتر حاجه بتحبها واكتر حاجه بتكرهها في شغلك؟ أكتر حاجة بحبها في شغلي هو العمل الإبداعي. يعني فكرة إنك تكتب، إنك تخلق منتج جديد له علاقة بالمحتوى، إنك عندك فكرة برنامج، فكرة مقالة جديدة، بتعلم ناس حاجات مهمة يعني في الشغلانة. أسوأ حاجة بالنسبة لي، أكتر حاجة بكرهها، هي فض الاشتباكات الإدارية المبنية على مشاكل شخصية. من القلوب، زي ما كان خالد بشار الله يرحمه يقول، يعني اداره القلوب. بالظبط كده، اللي هو في النهاية، لأن غالبا اللي بياخد الموضوع بشكل شخصي من الصعب إصلاحه. يعني هيفضل ياخده بشكل شخصي لفترات طويلة، وربما يفضل بياخده بشكل شخصي على طول. بعتبر ده أولا إهدار للوقت والأعصاب والحاجات كتيرة يعني. كان ليا مدير زمان يقول لي التسلخات النفسيه ملاش مراهم. هي ملاش مراهم فعلا، ومفيش حل، وتيجي تحلها تبوظ، تبوظ اكتر. تبوظ اكتر وبتضيع وقتك على الفاضي. عشان كده بقيت نجلكت يعني يعني حتى لما يقولوا طب فلان هيمشي، اقول لهم يمشي تمام عادي يعني. خالص. يعني. طيب خلينا بقى نخش في حته بيرسونال او شخصيه شويه. يعني ازاي بتحوش او ما بتحوش كشخص؟ هل بتحوش فلوس، تشيل فلوس، تشيلش فلوس؟ لا، مش يعني بالصدف. يعني مش ما عنديش خطة. مرة تانية أنا بقول لك بفرق بين حازم كشخص وحازم كمسؤول أو كمؤسسة. كشخص مش هتلاقي عندي العادات خالص المالية اللي انت حابب تشوفها في البني ادمين. يعني هتلاقيني مسرف، كل الفلوس اللي بتجيلي بصرفها على الناس اللي حواليا وخلافه. كمؤسسة لا، يعني بحسبها بالحنتوفة زي ما بيقولوا. يعني بعرف اعمل جدول اولويات واضح، بصبر كتير على حاجات المفروض تتعمل، بصبر عليها لغايه لما توفر التمويل اللي انا شايفه مناسب ليها. فما عنديش على المستوى الشخصي العادات التحويشيه اللي انت تحب تشوفها عند رجل اعمال او رائد اعمال، اسميها زي ما تسميها يعني. اوكي، وده عانيت منه ولا تمام يعني؟ ما بشتكيش، انا عشت كويس ماشي. يعني سو فار لا، يعني انا عشت حياه كويسه. يعني مش بمعنى كويسه ان هي على مستوى انك بتصرف كتير، لا، فكره انك كان عندك خبرات متنوعه، سافرت دول كتير، كان عندك خبرات حياتيه كتيره، رحت اماكن كتيره، وبالتالي مبسوط يعني، مش متضايق يعني. طيب انا في حاجه بحبها قوي انت عملتها، اللي هي اليوتيوب سي او ليفل، اللي هو المنصه بتاعت اليوتيوب. وانا كمتفرج بصراحه انا تقريبا اتفرجت عليهم كلهم، في حاجات شفتها اكتر من مره، والحلقه دسمه ومختلفه، وخليني اقول لك ايه، بتخاطب الناس اللي من المجال كويس قوي. جات لك الفكره منين وعملتها ليه وبدات ازاي؟ بدأت ساعة طبعا احنا في عندنا تحول للديجيتال والمنصات، ودي قصة تانية ممكن نتكلم فيها طبعا، وانا بتكلم بعد ما اخلص الجزء بتاع السي او ليفل. يعني الموضوع ببساطة ان احنا كنا قاعدين في كورونا، وانا الناس كلها بتشتغل من البيت. كنت انا تقريبا، انت الجورنال في حاجه، بيشتغل فيه حوالي 100 حاجه و70.
كنت انا تقريبا انا و5 6 كل يوم بس اللي بنقف في الجورنال، يعني معايا وما سكرتير. مشيتش حد في الكورونا؟ لا والناس كلها قاعده بتشتغل البيت يعني. ما شاء الله. فقلنا فحبيت اعمل حاجه مختلفه. فكرت قلت انا ما عنديش وقت كتير اضيعه في مقابلات بره ونزول وكلام من ده. فقلت واحنا في كورونا، فالناس هتتقبل فكره انك تعمل انترفيو بالزوم. وابتدت فكره البرنامج تتولد بقى، يعني انك تعمل ربط بالمج، يعني يبقى في مج عليه اللوجو بتاع البرنامج. تبعته انا ببعته، انا كنت ببعته بره مصر، يعني كنت بعته لمحمود محي الدين، بعت له مجين، وكان قاعد هو في واشنطن عشان خاطر ان هو اتاكد. وواحد اتكسر فعلا، ووصل له واحد وسجلنا وحط المج، يعني كنا بنتابعه. وكان انت عارف في خاصيه كانت تتابع المج وصل اول التراكنج. فكنت بنتابعه، ويجي والراجل اللي بعته يقول لي النهارده وصلنا بقى في مطار كذا، راح كذا ولا. فقدرنا نعمل ده رعلة المج. بالظبط كده. وانا حتى بهزر مع الضيوف بقول لهم يا جماعه بعد 50 سنه احتفظوا المج ده، ممكن احفادكم يعني يبيعوه، هيبقى متبقي منه 6 7 مجات هتبيعوه في مزاد وحاجه. بنهزر يعني. فهي الفكره ان انت كنت تحط تعمل ربط، الناس تتقبل ان تطلع زوم، لان دي طبيعه المرحله الكورونا. وابتدينا البرنامج كده اوفيس تو اوفيس. هو ما فيش كرو بيروح للضيف اوريدي، هو بنعمل البرنامج كله زوم. هو بيعملوا زوم وانا بشتغل من المكتب. تاني سيزون لما راحت كورونا ابتدينا نطور فكره ان بيبعت كرو للضيف ويبقى كرو في المكتب عندي. وابتدى الموضوع يتطور سنه سنه، وان شاء الله في السيزون الجديد يبقى فيه تطوير اكتر من كده. فالفكره جت من كورونا. وكانت الميزه بالنسبه لي ان انا ما بضيعش فيه وقت كتير. انا البرنامج ده كله على بعضه ما بياخدش مني 2 3 في الاسبوع. بيبقى فيهم التصوير، بيبقى فيهم ان انا بتصور من المكتب صح؟ من المكتب، ودلوقتي بصور من الاستوديو. يعني في استوديو، انا عندنا استوديو صغير كده في الجورنان، فده اللي بحاطط فيه السيت اب بتاع الحلقه. انا بصور من الاستوديو، والضيف قاعد في المكتب بيروح للكرو بتاعنا وبياخدوا الشغل يعني. فده السي او ليفل. اكتشفت كذا حاجه وانا بعمل برنامج. اولا ان هو من اكتر الحاجات اللي قدرت اعمل بيها سيجمنتيشن من ساعه ما عملت جورنال. يعني انت رايح للبيزنس كوميونتي، البيزنس كوميونتي وصل لها البرنامج. دوائر صنع القرار، يعني تلاقي مثلا انا بحب انبسط بالحاجات، مثلا ايه، نائب الوزير بيقول لك الحلقه دي كانت كويسه. حد في شركه ما تعرفهاش اصلا بيقول لك انا شفت الحلقه. فقدرت توصل بيه لقاعده كبيره من البيزنس كوميونتي اللي انت مستهدفها. فده كان مهم بالنسبه لي. تاني حاجه انك كل اسبوع بتقول للناس ده الكواليتي بتاع المال، يعني ان انت احنا اولا انا بشتغلش في اقتصاد كلي في الحلقات دي، انا بشتغل على سيكتورز، وبشتغل على البيزنس موديل بتاع الشركات المختلفه في القطاعات المختلفه. وبالتالي انت مركز في الحاجات دي، ما بتروحش يمين، مفيش بوليسي خالص في القصه. انت مركز في الحاجات اللي انت جبت الفلوس منين وهتصرفها على ايه، يعني باختصار يعني. والحاجات دي كلها بس. فده اللي انت شغال فيه، وكل اسبوع بتفكر السوق او بتدي السوق ووك اب كول، يعني مش محتاجه قوي، ان ده كواليتي المال بتعمل بيه شغلها على الوسائط المختلفه يعني. وانا عندي سؤال سخيف شويه. نوع الجست اللي في سي او ليفل ما بنشوفوش في بودكاست ولا في لقاءات حتى تلفزيونيه، وافقوا ازاي؟ تراكم العلاقات يعني شخص. انا بقالي 25 سنه في السوق ده. اغلب الناس اللي بيطلعوا دول كنت شفتهم وهم ابتدينا مع بعض يعني. كنت انا محرر وهو لسه بيبتدي. فبنقول لبعض، بنادي بعض باسمائنا، اتعودنا نادي بعض باسمائنا. ما فيش طبعا انا ما بقولش لحد يا فلان بيه وفلان باشا والكلام ده يعني اصلا يعني. بس احنا يعني تراكم العلاقات، تراكم العمل المؤسسي هو ده اللي بيخلي علاقتنا كويسه بالناس يعني. يعني البلان بتاعك ايه او خطتك ايه للبرنامج ده، ولا هي لا هو البرنامج جزء من كل يعني. احنا دلوقتي مصنع محتوى يعني. أوكي. انا مصنف نفسي من فتره طويله جدا مصنع محتوى. عندك الجورنان ده مصنع، ده جزء من المحتوى، وسيله يعني من وسائل صنع المحتوى ونشره. عندك الموقع الالكتروني بتاعك، عندك مؤتمراتك الاقتصاديه اللي بتعملها كل سنه، عندك المنصات بتاعتك على السوشيال ميديا، وعندك البرامج اللي انت بتعملها، ومنها السي او ليفل. فسي او ليفل هيكبر كبرنامج، هيروح في حتت
ابعت كل سنه يعني بطرق مختلفه، مش وقته ان احنا نتكلم فيها يعني، مش عايز ادوشك بيها دلوقتي يعني. لا براحتك. انما بس عاجبني بجد يعني. فدي حاجه. انما هو اللي كان نفسي تسالني عليه فكره ازاي التحول ده بيتم، وده يعني لان انت في النهايه مشكلتك ان انت ما ابتديتش فروم سكراتش. صح، عندك حاجه. انت عندك حاجه، البنيه الاساسيه بتاعتك والموارد البشريه بتاعتك مهيئه انها تعمل الحاجه دي. جورنان مطبوع. ما هو ده اللي انا كنت هسأل حضرتك كده. انا اسف. جورنان انا سبقت بقى معلش. جورنان مطبوع من اسبوعي تحول الى يومي، والناس كلها تم اعدادها بناء على هذا الاساس. وبالتالي الرحله بقى بتاعت ان انت بتطلع من جورنان مطبوع انك بتحول للرحله الرقميه دي وفضل الموضوع موجود. وفضل المطبوع موجود عكس اللي الناس فاكراه. لا او الناس المطبوع موجود، لا يزال يشكل نص الايرادات على الاقل ما شاء الله في الوقت الحالي يعني. طبعا الكعكه هتتغير وانت ماشي مع الوقت. طلعت ونزلت ولا هي نازله بس يعني ديجيتال مع لا هو الديجيتال بيعلى والبرنت بيعلى بالمناسبه، وده قصه كحجم بالنسبه لي. انما الديجيتال بيطلع بصوره بيعلى من يوم ما ابتدى دلوقتي، ولا بيعلى من نقطه بيعلى من يوم ما ابتدى دلوقتي لاسباب كتير. اسباب ليها علاقه بالنمو. الاسباب يعني انا بالتاكيد ايراداتي من البرنت دلوقتي اكتر من ايراداتي من البرنت ساعه ما ابتديت اليومي. يعني الاسباب ليها علاقه بالتضخم بتاع. صحيح انك ما تقدرش تعلي اسعار الاعلانات بتاعتك قوي في السوق ده، لكن في النهايه برضو الاسعار في ناس لسه بتحب. انا مش من دول يعني. في ناس لسه بتحب تمسك الجورنال الورق. في ناس لسه بتحب تمسك الجورنال الورق. يعني انا مثلا ما بعرفش اقرا ديجيتال، يعني انا بقرا لازم اقرا كتاب اقرا في ايدي مثلا. اوكي. بس ما بقراش يعني ما بقراش قراءات كتير. انما في النهايه الكتاب تحديدا ما بعرفش اقراه الا مطبوع موجود في ايدي. يعني انا بجيب الجرايد بس ما بقراش. ما اعرفش بجيبها ليه. لا ببص انا على الجرايد لان دي شغلتي بالاساس يعني. انما الوتيره بتاعت الاخبار بتخليك غصب عنك عينيك تروح للحته التانيه. صح. يعني ولان الجرايد ما بتطورش برضو، خلينا نتكلم بامانه. يعني انت تلاقي جرايد من الفجر، انا اسف يعني، ان هم بينزلوا بيانات صحفيه في الصفحه الاولى. فانت في النهايه يعني البيان. ممكن تشرح لنا دي؟ لا. انا واحد زي مثلا ما اعرفش. طيب يعني البيان الصحفي انت راجل في النهايه، انت عندك صندوق، عندك بتستثمر. البيان الصحفي انت بتروح شركه بي ار او انت عندك حد بتاع اتصال بيطلع بيان. البيان ده بيقول فيه اللي انت عايز تقوله في التوقيت اللي انت محدده بالصياغه اللي انت عايز تصيغها. فهتشكر زميلك اللي معاك في الشركه وتشكر الموظفين. صح. وهتشكر شركتك. لسه عندنا بيان مثلا بيقول شركه اشترت شركه وانت شركه رائده وهم شركه كويسه وحاجه عظيمه جدا. فده لازم يتحط جوه. فده بيان صحفي. انا شخصيا ده ما بنزلوش في الجورنال اصلا لان ده يعتبر ده مش صحافه. انت شخصيا كنجاتي مش هتجيب جورنال عشان تقرا فيه بيانات صحفيه. عايز انسايت، عايز قصص بتاعه الجورنال. فانت في النهايه الجورنال ده معمول وعشان خاطر يبقى فيه قصص بتاعته. ان انت في النهايه اروح لنجاتي اقول له انت هتعمل ايه الفتره اللي جايه، يقول لي عندي ديل في القطاع الفلاني، اقعد اتفاوض معاه بحكم بقى معرفتي بيه ومعرفته بيا. اجيب حاجه بتاعتي انا ومش بيان صحفي، ومش هحط فيها الصيغات بتاعت البيان الصحفي يعني. ولذلك حتى في جمله بقولها للصحفيين في التدريب يعني في اول بتاع، اقول لهم يا جماعه عارف الناس بتاع شركات البي ار، اقول لهم والراجل بتاع الاتصال الموجود في المؤسسات، قلت لهم ده الشخص اللي حاول تتجنبه يعني. لان ده في النهايه هيحاول طول الوقت يخليك زي الباقيين يعني. حاول ايه؟ ما خلاص، ما هو كله بياخد نفس البيان. لا بكل الجرايد واحد. ومش عايز دوشه ان واحد يقول ده فلان نزل اشمعنى فلان. فاهم قصدي؟ فهو ده لازم تتجنبه عشان تطلع بحاجات اكسكلوسيف للمطبوعه بتاعتك يعني. انا فعلا لما بيجي لي المكالمات بتاعه المال بلاقي ان في انتوا عندكم توبيك وبياخدوا رايي. انا ما بيبقاش عندي تاثير على التوبيك، فانتوا بيبقى عندك اتجاه وانا هقول فيه كلمه. ده جزء ليه علاقه بالتحقيقات او الموضوعات انما انا بتكلم عن النيوز. أوكي. النيوز ان انا في النهايه هقول ان نجاتي هشتري الشركه اللي جنبه او الشركه في الخليج اكسكلوسيف. فده اخده. لو استنيت البيان ده يعني ما بهتمش بيه. بنزله يعني عشان علاقتنا بالشركات والمصادر وبتاع بعدين على الويب سايت او كده. انا ما بنزلش في الجورنال. بس الاساس بالنسبه لي هو القصص الخبريه بتاعه الجورنال يعني. بس احنا كناس في البيزنس، خليني بقى اكلم حضرتك من الناحيه الثانيه، ما بنحبش نقول المعلومات دي بدري.
فده التشالنج عندكم بقى. ما دي الخناقه طول الوقت. وانت عشان اقنعك ان انت تقول المعلومات بدري لازم يبقى عندي حاجه اقنعك بيها. صح. فانا ببقى عارف يعني القضيه الشغلانه فين. الشغلانه ان انا بروح بعرف خبر عن طريق مصادري ان نجاتي هيشتري الشركه اللي جنبه. صح. فانا بروح لنجاتي اقول له يا نجاتي انا سمعت، انا عارف انك هتشتري الشركه اللي جنبك. تقول لي بس احنا مش عايزين نعلن دلوقتي. فنعمل ديل يحفظ لك مساله التوقيت بتاعتك، ان انت في النهايه تحتفظ ما بوظلكش الديل يعني زي ما بيقولوا، وفي نفس الوقت ابقى اول واحد ينشر الخبر بتفاصيل ملهاش علاقه بالبيان الصحفي. يعني انا كتير بيجي لي، وفي ناس من عند حضرتك في الجورنال بيكلموني وببقى فعلا بعمل الديل، فيكلموني يقولوا لي احنا عارفين انك بتشتري الشركه الفلانيه او بتبيع الشركه الفلانيه. ببقى اول حاجه مش عارف هم عارفوا منين، فبفضل ادور عندي داخليا مين يا جماعه اللي قال، وما بعرفش بصراحه في معظم الاحيان يعني. وتاني حاجه ببقى مش عايز اقول، بس في بعض الاحيان ولا بتفيد يعني. هنا قبل ما نقعد انا في تسريب خرج على شركه عندنا بتشتري شركه ده حضرتك، فانا تلفظت على الشخص اللي كلمته وقلت له انت ازاي وكده، لان انا بالنسبه لي مش عايز حد يبريك النيوز. فهي التشالنج دي صعبه جدا بالنسبه لكم. لا بس هي شغلانه وبتتعود عليها طالما انت بتشتغلها، لان في صحفيين ما بيشتغلوهاش. يعني الصحافه في مصر خلقت ثقافه يعني بعضها يعني مش كلها، ثقافه المندوبين، اللي هو يعني انا بشوف مندوبين في وزارات بيبعتوا لبعض بشوفها يعني بيانات صحفيه خلاص عمل الشغلانه ويروحوا، ان هو بعت بيان الوزاره طلعت بيان بينقلوه مع بعض وخلاص يعني. انما اللي بيشتغل صحافه بجد يعني ان هو عايز يجيب الستوري بتاعته ويسبق بالخبر ويبقى عنده الاحساس بالمجد، يعني ان هو بيسبق في الاخبار والحاجات دي كلها، دي شغلانه تانية وبتعملها بقول لك مع الوقت ان انت في النهايه مصادرك بتزيد. وطبعا دي ليها كرايتيريا يعني كل ما تكون عندك خبرات في القطاع مهم، عندك مصادر كتيره في القطاع، بتعرف تكتب ولا بتعرفش تكتب. يعني انت نجاتي بيقول لي كلام بعرف اصيغه ولا بطلعه اوت السياق بتاعه وبالتالي البسه في الحيطه. فبناء عمليه بسميها بناء للثقه. الثقافه عامله اخبار ايه؟ يعني انت ثقافتك قريبه من المصادر ولا ثقافه من نوع تاني؟ يعني انت يعني في مصادر، اغلب المصادر بيبقوا منفتحين ليبراليين بصوره او باخرى بتوع سوق المال انا بتكلم صح. فدول هل انت طبيعتك كده ولا انت شخص محافظ على طول عندك زبيبه مش عارف ايه وهكذا مثلا يعني اختلاف ريفي مش ريفي وهكذا. وعلى حسب القطاع بالمناسبه، يعني في ناس بتتعامل مع تجار الاسمنت مثلا وخلافه بقى ليهم طبيعه مختلفه. فانا قصدي اقول ان عوامل كتيره بتخليك والاسكس طبعا ان انت في النهايه دايما تفكر في ماذا بعد. هل انا نجاتي كان قاعد معايا قال لي حاجه وقال لي مش الناس هنشرها، لو نشرتها ما انا هخسر نجاتي، هاخد اللقطه واخسر الشخص. اخسر فهل اللقطه تستاهل يعني؟ اولا في جزء غير اخلاقي، لان انا ما كانش المفروض اسمع القصه دي، فانا ضربت الجزء الاخلاقي يعني في الموضوع خليته غير اخلاقي. تاني حاجه انا جزء عملي برجماتي، ان انا في النهايه خسرت نجاتي يعني، وبالتالي نجاتي مش هيقول لي حاجه بعد كده هياخد مني موقف ممكن يعمل لي مشاكل يعني واعلانات وتلف بغض النظر. هسال سؤالين عكس بعض. هل حضرتك شايف ان الورقي او البرنت ممكن يعمل عوده ويعمل كامباك، ولا الاي اي او الذكاء الاصطناعي بما اننا يعني لازم نتكلم عليه هيشيل الصحفي وكله يبقى اوتوميتد؟ دول سؤالين ما هم يعني هو مش عكس بعض، ممكن يكون شويه بعيدين عن بعض. بس انا عايز اخد انا فاهم الدماغ. طيب الصحافه كبرنت غصب عننا بتتراجع. المطبوع كويس مش هتعمل كامباك، صعب. مش هتعمل عوده، صعب. ماشي صعب. وهي موجوده في دول بمعدلات عاليه لاسباب ليها علاقه بالمناخ والسياسه يعني مثلا موجوده في دول الخليج اكتر كمان يعني من ضمن، وده مفاجاه ان في دول الخليج لغايه دلوقتي في صحف مطبوعه بتستقبل اعلانات كبيره، لان الاسباب ليها علاقه بالسياسه، ان هم في النهايه دي بتمثل مصالح ناس ولازم نفس القصه في مصر الصحافه الحكوميه وخلافه. فانت في النهايه هيفضل في ناس موجوده وبتبرر وجودها
باسباب مالهاش علاقه بالبزنس، يعني مالهاش علاقه بالربحيه. يعني بالتالي ما فيش جرايد مطبوعه دلوقتي جوه مصر بتكسب، يعني لو هي ده انا بقول لك خبر يعني. ونفس الكلام، مفيش جرايد مطبوعه في مصر لو بتكسب لو ادي لو هي كونتنت اهو. لو هي مطبوعه بس اه ما فيهاش حاجه تانية. لو هو بيقدر يخلق عوائد من الديجيتال، ده موضوع تاني. وخلي بالك في صحافه بير السلم انا بسميها كده يعني، وانا بحبش المصطلح ده قوي لانه عاده بيتم استخدامه بطريقه غلط، بس لا، ان حد صحفي في جورنان يروح يعمل موقع، ده كتير قوي. وده كتير. فدي انا ما بعتبرهاش صحافه، يعني ده آه. واحد بيعمل سبوبه يعني. بس ما ممكن موقع ينجح. دي قصه بقى ايه. انت يعني انت شخصيا هتحط فلوس في موقع واحد صاحبه واحد عامله سبوبه يعني؟ انا ما بحطش فلوس في مواقع صحفيه انا كمحمد لاسباب تانية انا بس. بغض النظر مم. يعني، انت دلوقتي اعتبره مش موقع صحفي، اعتبره موقع بيعمل حاجه تانية او مشروع بيعمل اي حاجه. هل هتحط فلوس في مشروع صاحبه موظف في حته لا و مفيش تفرغ يعني. لا مش كده وبس، ده في مشكله في الاسكس، ان هو في النهايه بيعتمد على شغله الاولاني انه يمول شغله التاني، اه ان هو لان شغله التاني مش قامش. مسمع مش مؤثر، وبالتالي يعني قصه طويله شويه. طيب عوده لسؤالك، هل الصحافه الورقيه هتعمل كومباك؟ انا شايفها صعبه شويه، وشايف التحدي الرئيسي في التحول للديجيتال، يعني خصوصا ان كل الجرايد دي واحنا وغيرنا موجودين على الارض، وبالتالي انت محتاج تعمل عمليات تحول محسوبه عشان ما تلبسش في الحيط. لانك يعني مثلا بالنسبه لنا عملنا عمليات تريننج من اول، من هتبتدي تكتب للمواقع الالكترونيه، فبتعمل تمارين على المواد التفاعليه، تمارين على الكتابه على الاي سي او، تمارين فيما يتعلق بازاي تعمل شارتات وجرافيك وحاجات بالنوع ده. عملنا تمارين على صحافه الموبايل، الجيران كله خد كورسات صحافه موبايل عشان نطلع. مش كل الناس اجادت القصه، بس في النهايه انت عايز تبتدي بالناس موجوده وتبني عليهم بعد كده. عملنا تريننج في الذكاء الاصطناعي، لسه ما طبقناش حاجات في القصه لان محتاجه بنيه وناس تشتغل عليها وخلافه، انما كل حاجه بتعمل عليها تريننج. حولنا فريق السوشيال ميديا من مفهوم الابلودر القديم لمفهوم السبيشالست بتاع السوشيال ميديا، وبالتالي في عمليات تحولات. بقى عندنا الديفلوبرز بتوعنا مش بنعمل اوت سورسنج، فتفاصيل كتيره جدا. جرافيك ديزاينر بتاع الجروب مش جاي من بره، وهكذا. فانت خلقت وظائف كتيره وبتكلف مصاريف بتعمل كتيره، مصنع يعني. وبتكلف مصاريف كتيره. وهو ده التحدي، ازاي تعمل ده برشاقه، يعني ازاي تعمله من غير ما تلبس في الحيطه. الاجيلتي او الليونه يعني. من غير ما تلبس في الحيطه. كنت بقرا انا مقال كده من اسبوع بيقول ان الاخبار بتتغير من بوش لبول. يعني الناس دلوقتي بقى بتخش على تشات جي بي تي والحاجات دي تسالها ايه اخر حاجه حصلت في مش عارف ايه، فيقول له ده النهارده نجاتي وحازم عملوا بودكاست اسمه المال الحلال. فهل عشان هنا كده كنت بسأل سؤالي، هل الذكاء الاصطناعي بقى بالبول ده او بان الزبون بيشد المعلومه هيتفوق على البوش او على الزق، ولا يظل الجزء الاتصال الشخصي مهم؟ يعني القصه اللي كنت بكلمك عليها فيما يتعلق بعلاقه الصحفي بالمصادر دي مهمه؟ قصه ما بيعملهاش الذكاء الاصطناعي، وبالتالي هيفضل السورس الرئيسي هو هيومن، يعني مش ذكاء اصطناعي. مع الماشين ليرنينج والحاجات دي كلها، دي قصه لطيفه كل حاجه، بس الاصل الخبر هيظل علاقه ما بين صحفي شخصية وبين مصدر. القصه المهمه اللي عايز اقولها برضو في السياق ده، ان الصحافه ما بقتش من الصحفيين او صناعه المحتوى. وبالتالي يعني انا شخصيا لما بعمل سي او ليفل او بعمل اي منتج، انا في النهايه ما ببصش على الجرايد او المؤسسات الصحفيه. انا ببص على الفضاء الواسع الاكثر اللي فيه برامج وفيه بودكاست وفيه محتوى على السوشيال ميديا يعني. وطبعا انا كنت بقعد في وسط الناس في الجورنال، يعني من فتره قلت لهم يا جماعه احنا بقاش بننافس صحفيين، احنا بننافس اشخاص، بننافس رجال اعمال، بننافس دينا غبور، وبننافس عبد الله سلام، بننافس شركات وادي دجله، بننافس مدينه مصر. كل ده ابتدى يعمل محتوى كاشخاص وكشركات عشان يسوق لنفسه. الاسباب، لا، في ناس بتعمل انها تسوق لنفسها، وفي ناس انا شفت رجال اعمال وسيدات اعمال عندهم تصور، وهو حقيقي بالمناسبه ان هم عندهم تجربه عايزين يحكوها.
لا وده يعني وان وده هم ترند او يعني ما عنديش اليومين مشكله دول. ومش متضايق منه. لا يعني انا بالنسبه لي ده دافع للتطور. يعني عارف نقاط الضعف ونقاط القوه، يعني انا عارف هي نقاط ضعفهم ايه ونقاط قوه ونقاط قوتهم ايه ونقاط ضعفهم ايه، والعكس عندي. يعني نقاط القوه عندهم واضحه، القدره على الانفاق، ان هو ممكن يصور سينما، ممكن ان هو يجيب ديكور كويس، اه يصرف كويس قوي على الماركتينج وخلافه، يجيب متخصصين، وعنده قدره على التعلم. يعني هو في النهايه شخص عنده مهارات، يقدر لا يوقف على الشغل بتاعه 6 شهور ويروح يدرس محتوى، صناعه محتوى في جامعه كولومبيا مثلا، ويرجع تاني ولا كلام جد. يعني ده مش موجود عند الناس التانية. صح. وبالتالي عنده القدره على الوصول للمعرفه، يعني او الخاصه بالموضوع نفسه. دي نقاط القوه. نقاط الضعف طبعا انها مش شغلانته. يعني ايه سوفار في يعني صنعة مش موجود. في صنعه، وبالذات في الحته اللي انا بشتغل فيها. انا بشتغل اكتر في البرامج والحاجات دي على الجزء النيوز، وده عايز خبره، وعايز تبقى عارف انت عايز ايه بالظبط من القعده دي. يعني فكره ان انت في النهايه في جزء تعليمي، في جزء له علاقه بالمعرفه، في جزء له علاقه بالخبرات، بس في النهايه انا عايز احرك السوق. مش هحرك السوق فاهم عايز تبريك ذا نيوز مونيبيليشن يعني، لا انا عايز يطلع. يعني انا كل ما بنعمل انترفيو مع شركه في البورصه، الشركه بتوقف. انا مش فرحان بده يعني ده مشكله تانية. ليه؟ لانه لدرجه ان مره كنت بعمل انترفيو مع حد وانهيت الانترفيو بعد نص ساعه، لانه مش راضي يقول حاجه. كل ما اقول له قول لي معلومه فيقول لي والله نحن نراعي قواعد الافصاح المعمول بها في البورصه المصريه ومش عارف ايه. فبتاع بقى عامل زي الاسطوانه يعني هل المشروخه. البورصة الاسطوانه المشروخه. بيجيبوا المعلومة فانا عايز اقول لك انهم وقفوه برضه. يعني ان هم وقفوا الراجل اللي ما قالش حاجه، لان هم في النهايه بيحسوا ان في معلومات فبيوقفوا وبعدين لغايه ما نشوف هيحصل ايه. فهي في النهايه بقول لك هو ده اللي انت بتعمله. اكس او واي او زد التاني ما يعملوش ده. يعني انا بالنسبه لي انا عايز احرك السوق، سواء كان ايجابي او سلبي. حد قال اخبار، لان انا وظيفتي في النهايه ان انا الاخبار للسوق يتعامل معها، مش وظيفتي الاخبار دي كويسه ولا وحشه. صح. انت في شركه انت حطيت فيها فلوس فلست، ده خبر انا هنقله. شركه كسبت وبقيت بطل العالم في التايكوندو هنقله برضه. فده ليه تاثير وده ليه تاثير. يعني نروح بقى من الحته بتاعه المال للحته بتاعه استاذ حازم كشخص. يعني هل في نصيحه حد قالها لك في اول سكتك او في اول طريقك اثرت فيك قوي، كانت من مين وازاي؟ النصيحه اللي قلت لك عليها في بدايه الحلقه، لما حد قال لي انت رجل اعمال. يعني لان دي النصيحه اللي خلتني وانا بلم الفلوس اللي هعمل بيها الجرنان انتبه ان انت تحولت من مهني وصحفي يميل اكتر ناحيه حتى اليسار، مش لحد يعني الى حد المفروض تحول لرائد اعمال بيلم فلوس من المستثمرين ويعدهم ان هو يحقق لهم اعلى الارباح. ففي الحياه دي انت تحولت، وده نبهني مبكرا، ولو انه ما دخلش معايا بالمناسبه. يعني وساعات احنا كاشخاص الحاجه اللي شاطرين فيها ما بنحبش انها تتقال علينا. يعني ساعات حتى بتحصل لنا كشخص. يعني انا قعدت كتير جدا بعمل ميديا اونلاين، وبتضايق اول لما حد يقول لي ميديا بيرسون وكونتنت كريتور. لا انا انتربرينور وتكنولوجيست يقولوا لي كده. بعدين لقيت ان بقى في طلب على حته الميديا، فقلت طب هي مش عيب على فكره، طب ما اعملها. فساعات لازم تيجي على نفسك تقول ايه، لا انا رجل اعمال، ايه المشكله يعني، مش وحشه. طيب لو انت رجع بيك الزمن وبتنصح ميني حازم اللي هو بيلعب جيتار سنه 86، هتقول له ايه؟ اقول له يعني حاول تخليك اقل عاطفيه مما كنت. يعني خلي بالك انا دايما بنظر فيما هو بطريقه عقلانيه، انما في علاقاتي الاجتماعيه الجزء العاطفي طاغي، يعني بيطغى. فشويه لو شويه عقلانيه في حياتك الاجتماعيه يبقى افضل شويه. اوكي، تبقى ماتيور يعني، بالظبط كده. تقيل يعني. لا هو انا تقيل، بس يعني الفكره ان انا ايه، بحس ان انا عندي براحه اعمل. يعني في نوبل، يعني في عايز صرف. يعني عايز تقول له الدنيا ضيقه شويه. بالظبط كده. طيب ايه التطور اللي بيحصل في صنعتك اللي انت حاسس ان انت مستعد له، والتطور اللي انت حاسس ان انت مش مستعد له، او لو ما فيش يعني؟ مش شايف في تطور انا مش مستعد له في الوقت الحالي. المشكله في المهنه دي ان كل حاجه بتتغير.
يعني البودكاست مثلا من 2-3 ما كانش موجود. يعني رغم ان كان بيتقال لنا، يعني كان بيجي اصحابي اللي قاعدين في لندن ومش عارف ايه وبتاع، يقول لي ما عملتش بودكاست، فاقول له اللي هو ايه يعني انا كنت بتفرج على ستيف جوبز لما كان بيحكي يعني ايه بودكاست، بيقول لك هو عباره عن حاجه هتسمعها على الايبود كده، اسمه بودكاست. طبعا انا شفت الفيديو ده اول ما نزل بتاع ستيف جوبز، بس بصراحه انا وقتها ما لقطتش وشفته كذا مره. دلوقتي بترجع تسمع بتقول ايه ده، ما كانت واضحه بس انا ما شفتهاش. بغض النظر ما انا بقول لك، هو الفكره ان في تغيرات بتحصل كل شويه. طول ما انت بتغير البلاتفورم بتاعتك انت كمؤسسه بالطريقه اللي قلت لك عليها، طول ما انت تبقى مهيئ اكتر انك تعمل إنك مع تعمل. المتغيرات دي. يعني احنا دلوقتي عندنا ادارات مختلفه، عندنا استوديو وبالتالي نقدر نشتغل بصوره مختلفه. عندنا استوديو مايكات وبتاع استوديو وحركات. كل حاجه، استوديو زنطوط كده يعني. بس وكروما وغير كروما ولازم منه وكاميرات عايزين نحدث حاجات وبتاع. بس في النهايه انت بتعمل ده حته حته. صح. بس فنقلنا مقر جديد لانه عشان يتناسب مع البرودكشن الجديد وهكذا. فانت كل ده بتعمله وانت شغال، اصعب حاجه في الدنيا. بالذات ان انا من ساعه ما عملت الجورنال ده في 2003 وابتدى يعني انا او بنمر بمجموعه من الفورس ماجير يعني، او الظروف القهريه. يعني انا عملنا جورنال كان عند في الظرف اللي كان فيه مثلا التعويم الاولاني بتاع عاطف عبيد الله يرحمه 2003 في الوقت ده. دخلنا بعديها في حرب العراق الثانيه. يا دوبك عملنا عدينا سنه، عملنا الجورنال اليومي في 2006. دخلنا 2008 عملنا الجورنال اليومي. دخلنا في الازمه الماليه بتاعت 2008 2009 عديناها. دخلنا في 2010 كسبنا في 2010. دخلنا كنا رايحين نجيب جون في 2011 جت ثوره يناير. وثم بقى وانت ماشي يعني ايه، فانت في النهايه في 20 سنه من الدمار. كيرف عامل كده. عامل كده. ولدرجه ان انا بقول اللي اشتغل في مصر في 20 سنه دول يقدر يعمل اي حاجه في اي حته ويبقى عظيم جدا، لان انت عملت كل حاجه يعني. طب ده بيوديني لاخر سؤال وبعدين نعمل شويه تخطخه كده. لو لا قدر الله خرجت من باب هنا قالوا لك انت ما عندكش حاجه خالص، لا عندك جريده المال ولا عندك بيتك اللي قاعد فيه ولا زيرو، هتطلع من الباب تعمل ايه؟ اكيد مش هنتحر كويس. ده زي عشان يعني عشان بما ان المال الحرام والمال الحلال وبتاع، فانا بحب اطمنك يعني. فده رقم واحد. رقم اتنين، لا احاول ابدا من جديد. يعني انت في النهايه هتروح الخليج؟ انا عمري ما رحت الخليج، مش قصدي حاجه، لا عمري ما رحت الخليج بالثقافه المصريه بتاعت. يعني انا مثلا رحت 38 دوله في مره عديتهم قريب يعني، ما فيهمش السعوديه مثلا. كويس. مش قصدي حاجه. انا نصيحه بقى اخويه، ما هروح بس لازم تروح وتروح ببزنس. يعني انا قصدي يعني مش بصادر، بس بقول لك يعني انا ما كانش عندي ثقافه ان اروح الخليج. صح. فتره من الفترات. دلوقتي الوضع بيختلف. فممكن تروح اي حته. عوده لسؤالك يعني، هتبدا من جديد، تبدا بقى تروح الخليج، تروح ما فيش عندي تحفظات طبعا يعني. تروح اي حته. خلاص انت حر من اي التزام. خلي بالك التزام انك بتقبض كل شهر 180 واحد ولا 100. ده انت فاهم الالتزام ده عامل ازاي؟ صعب جدا. والخلاص منه مش سهل. يعني انت قلت لي كده رحت ما لقيتش الموضوع مش سهل كده، لان هيبقى عليك مديونيات، عليك ضرايب، عليك تامينات، عليك انت لو خرجت سليم يبقى كتر خير الدنيا هبتهل يعني. بس يعني هتبدا تاني. ما عنديش حل تاني. لا عندي التزامات، عندي ولد صغير ربنا يخليك. الله يخليك. طيب نتخطخ شويه مع بعض بقى، اسئله كده تخطخ. امتلاك شركه ناشئه ناجحه ولا تبقى رئيس تنفيذي لشركه تانية ناجحه جدا؟ على حسب المرحله. لو انا يعني خدني لما ابتديت القصه بتاعه المال، يبقى شركه ناشئه تلعب وتجرب وتشوف. لو انت في المرحله العمريه دي، لا عايز شركه كبيره بقى، انا احط استراتيجي واشتغل 8 ساعات الحاجات اللي بتقولوها لبعض دي وبتاع. طيب اداره ناس موهوبين عندهم شخصيه سيئه ولا ناس اقل بس اقل موهبه يعني بس شخصيتهم حلوه؟ اقل موهبه عن شخصيتهم حلوه، لان بالتجربه كده اكيد انت عندك نفس التجربه. اشخاص موهوبه وشخصيتهم سيئه هيهدار للوقت وإهدار حتى للحاجات كتير يعني، وفي النهايه هيمشي برضه.
يعني انا حاولت صح. لعبت كل الالعاب يعني. هيمشي. الشخص السايكو يعني بنسميه، او التركيبه النفسيه بتاعته، اولا بتبذل مجهود معاه كبير، وكل ما بتبذل مجهود المشكله بتزيد اكتر. صح. بيحس انه او هي ان هم ايه ده احنا حلوين قوي. لا لا لا، هو بيحس ان هو كان عنده حق. صح. يعني غير انه عنده حق، تصور ان هو عنده استحقاق كبير جدا ان هو اهم حد، فهو كمان لما بيخلق مشكله نفسيا، بيخلق مشكله وانت بتتكلموا فيها، المشكله بتكبر مش بتحل يعني. صح. سموها السنو بول يعني. اه. طيب رضا العملاء ولا رضا الكاشير، رضا التراجري، يعني تبسط الناس ولا تعمل فلوس؟ مرتبطين، انك في النهايه مش لو انت تقدر توفر مصاريف وتحافظ على رضا القراء في حالتنا يعني هتوفرها. لو رضا القراء ده مرتبط انك تصرف فلوس اكتر، هتصرفها غصب عنك يعني. طيب تتوسع بسرعه وتخسر شويه، ولا تحافظ على الحجم اللي انت فيه وخف الوزن ويلعب صح؟ لا، اتوسع بالراحه مش بسرعه. بسرعه ده ليه علاقه بالترند الجديد يعني. انا لا في مرحله عمريه ولا صحيه تسمح لي زي الفل يا شباب. تسمح لي. لا انا مش قصدي يعني انك كان في مقوله شهيره كده، لا العمر ولا الصحه يسمحان انك تضرب حد وحد يضربك يعني. بس فهي لا يعني توسع بالراحه زي ما بقول لك يعني، انك تاتا تاتا مغامره ومخاطره، بس قدر الامكان محسوبه، انك شايل ناس وراك وجاري يعني. تتعاون مع المنافسين ولا تخلص عليهم وتبقى لوحدك؟ لو ممكن اتعاون معاهم، ما بحاولش ان انا اقضي على المنافسين. المنافسه مفيده جدا. غير ان هي مفيده، في جزء انك عملي، انك ركز مع نفسك انت، ولو حد منافس طلع بقى احسن منك دي مشكلتك مش مشكلته. صح. يعني انا مش مشكلتي ان انا اعطل في نجاتي عشان ما اعملش برنامج احسن من اللي انا بعمله يعني. فاهم قصدي؟ انا يعني مشكلتي ان انا لو نجاتي بقى احسن مني في القصه دي، يبقى شابوه نجاتي وانا وحش بس. طب تستثمر في تكنولوجي جديده وتاخد ريسك فيها، ولا تفضل تجرب بالتكنولوجي اللي معاك؟ لا، كل ما في حاجه التكنولوجي جديده هستثمر فيها. يعني مع الاستثمار في التكنولوجي. طيب تقود فريق كبير، زي ما بيقولوا ايه، بيزك، ولا فريق صغير سوفيستيكيتد معقد؟ فريق كبير. في المرحله الحاليه فريق كبير، لان انا بقول لك انا بتحول لمكنه كبيره، وهو بيتحول للتمرين معقد برضه، لانك خلي بالك انت عندك منتجات كتيره، فانت الفريق الكبير ده بتحوله لمجموعه من الفرق الصغيره. يعني ايه؟ عندك فريق بتاع البرنامج، الفريق بتاع المؤتمرات، الفريق بتاع الويب سايت، الفريق بتاع الصفحه الفلانيه على السوشيال ميديا، يعني الصفحه الرئيسيه، صفحه اسواق، صفحه هكذا. انت بتعمل تعقيدات. انا غاوي التعقيدات في الشغل يعني، انت عارف المصفوفات والحاجات دي وبتاع، بنبسط بيها يعني. تشتغل 80 ساعه وتكبر بسرعه، ولا تشتغل 40 ساعه وتكبر بالراحه؟ انا السؤال ده بيفقعني. ما لازم. يعني لان هو مش اختيار. يعني انا لما عملت الجرنان ولامم نص راس المال، بالتاكيد هشتغل 27 ساعه. لان انت في ده مش اختيار. لو اشتغلت لو جيت تقول لي اشتغل 8 ساعات وبتاع يا راجل ما تنموش وبتاع، انا هلبس في الحيطه. لا مش ترجع، لان انا كانت الاستراتيجي بتاعي انك تعمل سمعه كويسه تلم عليها بقيه الفلوس، تعرف تكمل. وفي نفس الوقت ما تقدرش تعمل السمعه دي وانت في نزيف، فلازم انك تجريها بسرعه، تعمل السمعه دي بسرعه، فانت عشان كده بقول لك لا، ده مش اختيار. طبعا الاجابه اللطيفه اشتغل 8 ساعات والعب جولف ولا بس اكشولي عند ناس زي حالاتي لا، هعمل حاجات تانية غير ان العب جولف يعني. ممكن افضل ان انا اشتغل حاجات تانية مش لازم اللي انا بعمله دلوقتي يعني. لو انت رجع بيك الزمن تبني واحده واحده من غير ما تاخد فلوس من الناس، ولا كنت تاخد فلوس من الناس برضو تبني؟ لا، اخد فلوس من الناس، لان كويس انك السؤال ده، لانك في النهايه انا بتكلم على الصناعه بتاعتنا. مفيش حاجه اسمها تبني لوحدك. انا بالنسبه لي لما لميت فلوس من الناس، ده كان تصويت بالثقه. بالنسبه لي كنت شايف بتبيع ثقه الناس في بعض. فانا زي ما قلت لك، كان الناس بتشوف يقول لك معاك مين، قلت تقول له فلان وفلان وفلان وفلان، يقول لك يا ده لميت فلوس كتير، يقول له لا ده هو قليل خالص يعني. وفضل الوضع كده طول الوقت يعني. ان انت حتى لما عملت اليوم، انا عملت ليفرج بقى اوت عشان اعمل جران يومي مع صندوق تبع شركه القلعه وخلافه، فاتعملت بالطريقه دي. فانت في النهايه ده كله بعتبره تصويت بالثقه. ففي النهايه ده من ناحيه تانية، النماذج اللي انا شفتها في الصحافه نماذج تكسف يعني انت بتلاقي ناس مثلا عامله جرايد او عامله مؤسسه مبنيه على ان هي جايبين اعلانات من ناس وهم شايفين في جرايد تانية، او الناس بروكسي يعني. الناس ما عندهاش تمويل خالص، وبتكلم مصادر وبتاع تقول له يا فلان عايزين دعمك يعني. فيعني كلام يعني بحس ان في
قله ادب يعني يعني هو مش ده، انت عامل بروجكت مشروع، والمشروع ده قابل للربحيه يعني، وبتلم ناس فبتخش كمساهمين في هذا المشروع. دي الصيغه اللي انا شايفها. الصحافه ما فيهاش ان اعمل جورنال من البيت. كان زمان يمكن ايام عبد الله نديم وبتاع، بس انا في الوقت اللي انا حالي ما فيش حاجه اسمها انا هعمل جورنال من بيتنا في الجراج عشان ابقى رائد اعمال كويس يعني. طيب احنا مبسوطين جدا ان انت كنت معانا حازم بيه، وخدنا من وقتك وارهقناك. ده خالص. حابين بس في الاخر لو تدي نصيحة كده للناس من يعني نصيحة صادقة للناس كده اللي بادئة، وتقول لهم خلاصة رحلتك، وتقول لهم بس ايه حاجة يعملوها حاجة ما يعملوهاش. طيب هو الناس اللي بتبتدي في اي مهنه، هتكلم عن مهنه الكتابه عموما والمهن عموما، لازم تتعلم تحط المزيكا. يعني انا بسميها كده فكره ان انت كل ما يكون عندك قدرات اكتر، مهارات اكتر، بتقدر انت تعمل منتجات بتاعتك، تقدر انك تشتغل في شركات كتيره، في مهن كتيره، في قطاعات مختلفه. يعني تبقى عندك قدره حتى لو حد اختلفت معاه في مجال عملك ما قدركش التقدير الجاي. وده بقوله حتى للموظفين الموجودين عندنا في الجورنال. لو انا يا سيدي ما قدرتكش وانت جيد او كفء، هتلاقي 100 شغلانه في مليون حته ياخدوك بسعر اعلى. فاهم حاجه؟ تطوير المهارات بتاعتك المختلفه، سواء كانت اللغات او سواء كانت منهج التفكير، ازاي تعرف تفكر بطريقه علميه وتتدرب على ده، لان ده موضوع عظيم يعني الناس لازم تشتغل عليه. الحاجه اللي بنصح بيها انك خليك مثابر بس من غير ما تكون مواهم. يعني في ناس طول الوقت، يعني اصعب نصيحه ممكن توجهها للناس انك تقول له خليك ورا حلمك، تمسك بحلمك، بس لان في ناس انت عارف كويس قوي ان هي موهومه. يعني في واحد شايف ان هو كاتب واديب وهو ما بيعرفش يكتب، فده هتقول له نفس النصيحه هيبقى صعب. فالقدره على اكتشاف الذات ومواطن القوه اللي فيها ومواطن الضعف والعمل عليها والمصابره عليها، وفي نفس الوقت انك تربط احلامك بيها، اعتقد هي دي النصيحه اللي ممكن اكون شايفها مهمه في الوقت الحالي. شكرا يا حازم بيه. ودي كانت حلقة من حلقات المال الحلال، برنامج بيحاول يوصل صور مختلفة عن المال ورؤية الأفراد الناجحة في مجالات مختلفة للمال وبيشوفوه ازاي. وإن شاء الله نشوفكم في حلقات جاية. محمد نجاتي.